Assalamu alaikum ma famille, j'espère que vous allez bien. Marhaba bikoum معنا في une nouvelle vidéo d'analyse et de pronostic. Bien sûr, première vidéo en 2020. Ça fait un mois ما حطيتش شي فيديو. كنا حابسين sur YouTube, mais كنا خدامين sur Instagram bien sûr. كيما كتشوفوا les carnages, les wins, سالينا l'année 2020 au top du top. وبدينا l'année 2021 au top du top, soit en public, soit sur le groupe VIP. Donc, le rythme شادينو. الرباح رابحينو وبيان سور اسبيرون اننا نكملو في هاد لا لونسي هادي. دونك بور سيت فيديو عندنا لي ماتش دو ليغ 1 ديال سامدي، يعني كاع لي ماتش ديال ليغ 1 ملعوبين سامدي في نفس الوقيته، سيت ملتي بليكس يعني ملعوبين ا 21 اور. ما بين هاد 10 ماتش اختاريت لكم انا 7 ماتش، يعني غادي نعطيكم 7 برونوستيك، 7 ماتش بيان اناليزي. غنعطيكم بيان سور الاناليز ديالهم، غنعطيكم واحد البيت ابيرسو عليهم ولي برونوستيك بروبابل. لا نوفوتي ديال 2021 في هاد لا فيديو هادي غنعطيكم في الاخر لي دو برونوستيك اللي بانوا ليا لي بلو فيابل، يعني بحال ان تيكي دوبلومون دميس من هاد لي ماتش ديال لا ليغ 1. دونك خليكم معنا كملوا لا فيديو حتى الاخر، وبيان سور بون فيزيوناج. نبداو لو بروميير ماتش ديالنا. لو بروميير ماتش اللي اختاريت هو ديجون كونتر مارسيل. غنحاول ما نطولش بزاف لي زاناليز باش ما تجيش لا فيديو طويله، دونك نعطيكم شويه اللاصق ou bien sûr le pronostic. Donc, Marseille contre Dijon. Dijon, elle est moyenne. يعني sur les deux derniers matchs ديالها ما خسرتش شي ماتش، ربحت نيم وتعادلت كونتر انس. مارسي داز من واحد لا بيريود دو فيد 3 ماتش سون فيكتوار، ولكن لو دانيي ماتش لعبات كونتر مونبولي ولعبات مزيان. يعني ليكيب بينات على انهم باغيين يعاودوا يشدوا الريتم ديالهم ويكملوا مع لي بروميير بلاص ديال الكلاسمون. Ils sont classés 5e, 31 points. يعني ما كايناش اون كروند ديفيرونس بين لو بروميير و لو 5e. يعني مازال عندهم كلشي ملعوب. مارسيل نيفو احسن من ديجون، يعني كما كتشوفوا ديجون سي اون ايكيب ريليغابل 18e كلاسمون. دونك لو نيفو ماشي بحال بحال. دونك افونتاج لولمبيك د مارسيل. بيان سور كتعرفوني نحاول كناسوري او ماكسيموم. دونك غنلعبو مارسيل ضربوا نو بيت كود دو 1.40. يعني مارسيل غان رومبورسي سي ماتش نول. ندوزو لو دوزيام ماتش ديالنا. لو دوزيام ماتش هو لونس كونتر ستراسبورغ. دونك هاد لو ماتش ديال لونس كونتر ستراسبورغ، الناس اللي متبعيني بشحال هادي عارفيني تعجبني ليكيب ديال ستراسبورغ، وديما كنعطي دي برونوستيك في لي بوت على هاد ليكيب هادي، حيت لي ماتش ديالهم اي سون بروليفيك. يعني كتلعب كورة سي اون ايكيب مكترجعش للور، سوا كتربح ان كون سكور سوا كتخسر، ما عندهاش مشكل تيتماركا عليها و كتونكيسي و كتماركي. كما كتشوفوا لا ماجوريتي دي ماتش ديالها تيطلعوا بلوس دو 1.5 بوت. راكم ولفتوها معايا في لي زونسيان فيديو، كنت ديما كنعطيهم بلوس 1.5 بوت. لونس تاهي سي اون ايكيب اوفونسيفمون با مال. يعني كونتر ليون ماركاو 2 بوت، كونتر بريست ربحوا. كلاسمون ستراسبورغ و لونس بحال نقولوا الميليو طابلو، واخا لونس الي بيان كلاسي كو ستراسبورغ، يعني عندهم 10 بوين ديفيرونس. ولكن ستراسبورغ سي اون ايكيب كيجو بيان او فوت، يعني ماشي ايكيب اللي كترجع للور واش خنق اللعب. لي ماتش ديالها كيتماركاو فيه بيوت. دونك كنمشيو على هاد لا ميم لوجيك. لونس كونتر ستراسبورغ غنقادو ليه واحد لو بشي بيت بيلدر على بو توتال جولز اوفر 1 جول. دونك لو ماتش يتماركاو فيه 2 بوت او بلوس. اي بيان سور باش اغونديو لا كوت نطلعوها الكود ديال 1.40 اندر سي جولز كود دو 1.41 كتبان ليا لوجيك. يعني لو ماتش ما غيفوتش 6 بوت. دونك سي ان برونوستيك كيبان ليا لوجيك ويدخل زعما ايزي الا ما كانش شي سوربريز بيان سور. ندوزو لو تروازيام ماتش ديالنا مونبولي كونتر نونت. مونبولي كونتر نونت. نونت يلا بدلو لونترينور، جابو ريمون دومينيك، ان اونترينور اللي مغضوب عليه من الجمهور. يعني الجمهور و حتى اللعابه، يعني سيغتان جوور ما متفقينش مع هاد لو شوا هذا، ولكن سي لو شوا ديال لو بريزيدون دو ليكيب هو اللي جابو. نونت ils sont classés 17e كما كتشوفوا. ils ne sont pas en top de leur forme هاد لا سيزون هادي. اللور مونبولي حتى هما سور لور 4 دانيير ماتش ما ربحو حتى شي ماتش، 3 ديفيت ان ماتش نول، عندهم 27 بوان. هاد لو ماتش هذا بيان سور جو دون لافونتاج لمونبولي اللي
خسارات كونتر مارسيل لو دانيير ماتش 3-1، وخسارات قبل منه كونتر ليل 3-2، ولكن سيتي دي ماتش لي ديفيسيل. نونت حتى هي تعادلات كونتر غان وخسرات كونتر ليون، حتى هي كان عندها دي ماتش ديفيسيل. ولكن هاد لو ماتش هذا بيان سور نورمالمون يسالي تعادل، ولكن انا بور اسيغي ولا باش نكتر لي شونس دو مون كوتي غادي نعطي مونبوليي دوبل شونس. دونك double chance Montpellier et bien sûr moins de 5 buts dans le match pour arrondir la cote 1,40. C'est un pronostic logique. Il n'y a qu'une surprise. Normalement, le match est تعادل شي 0-0 ولا 1-1، ولكن حنا كما قلت لكم اسيغيو بلو شوا ديالنا. ندوزو لو كاتريام ماتش. لو كاتريام ماتش ديالنا هو ليل كونتر نيم، ولا نيم كونتر ليل، حيت نيم هي اللي مداخله ا دوميسيل. بيان سور نيم ولا كيما كتشوفوا لي دو زيكيب عندهم سيغتان زابسونس. ليل ما كاينش لويس اراوخو، ما كاينش ريناتو سانشيز، وما كاينش ياسيزي، يعني سو سون دي جوور كي سون امبورطون. بور نيم عندهم تا هما سيغتان زابسونس، لوندر مارتينيز وبيان سور ميغيل اللي كيلعب تيتولير. نيم هاد العام ميته ناقصين بزاف، كيما كتشوفوا كو دو روج. لي سكور كيخسروا دي سكور كبار، خسروا كونتر ستراسبورغ 5-0، خسروا كونتر ديجون 3-1. دونك سي اون ايكيب اللي ناقصه بزاف. بور ليل خسرات لو داني ماتش كونتر اونجي وكانت اون غروند سوربريز، يعني سيتي اون سوربريز. تفرجت فيهم الصراحه ما لعبوش مزيان. كما كتشوفوا نيم هي اللي خرات الكلاسمون، ليل 3 يعني في البوديوم، باقا لعبه على لا ليغ 1. كما كتشوفوا بروميير لا ديفيرونس انتر لو بروميير و لو 3 3 بوين، دونك كلشي مازال ملعوب. جو دون لافونتاج ليل، يعني ابري لا سوربريز كونتر اونجي جو بونس هاد لو ماتش هذا يربحوه ترونكيلمون. كود دو 1,44 كتبان ليا لوجيك. دونك هذا هو لو كاتريام برونوستيك ولو كاتريام ماتش ديالنا. ندوزو لو سانكيام ماتش. لو سانكيام ماتش اونجي كونتر موناكو. لو ماتش هذا نعطي فيه واحد البرونوستيك شويه صعيب، علاش؟ حيت ما مشيش مع ليكيب فافوريت. ليكيب فافوريت هي موناكو. موناكو شفناها لو ويكاند وسط السمان ربحت لوريون 5-2، ولكن الماتش تقلب حتى خدات لوريون واحد لو كارطون روج. اونجي ربحت ليل وقبل ربحت مارسي. سي اون ايكيب لهاد العام كتزير لي زيكيب كبار. كما كتشوفوا عندهم لو ميم نومبر دو بوين هي وموناكو. دونك ب 365 ولا لي بوك ميكر حقرينها. كما كتشوفوا عاطين موناكو 1,65 و اونجي اون كود دو 5. انا جو فوا هاد لو ماتش هذا اونجي غادي تزير موناكو، تقد كاع تمشي معاهم حتى التعادل، هادشي الا مربحوش. ولكن انا جو في اسيغي مون برونوستيك، يعني ازيام اونديكاب بلس 1,5، يعني اونجي غان في ماتش نول او بير دو 1. كتبان ليا لوجيك. ودوزو لو سيزيام ماتش. راكم كيما شفتوني ما كنمشيش ما كنلعبش غير هكاك ولا او بيف، ولا كنمشي كنعطي لافونتاج لي زيكيب فافوريت. لا بالعكس، كنديرو لاناليز ديال كاع لي ماتش، كنديرو لا ليكتور ديال لي سيناريو بروبابل اللي يقدروا يكونوا، عاد كنعطيكم لو برونوستيك. ندوزو لو سيزيام ماتش. لو سيزيام ماتش ديالنا هو غان كونتر ليون. غان كونتر ليون سي ان ماتش تري ديفيسيل، حيت لي دو زيكيب سون اون فورم، يعني لي دو زيكيب مزيانين هاد لا سيزون هادي وتا قبل من هاد لا سيزون. غين بيان سور كيما شفتوها راك كانت كتلعب لا شامبيونز ليغ، تقصات بيان سور، ولكن زعما كانت مشاركه في كومبيتيسيون اوروبيان. كما كتشوفوا في ليستوريك كو دو فير تقريبا، يعني لي دو زيكيب شادين واحد لو ريتم مزيان. غين كانت داز من واحد لا بيريود دو فيد، ولكن دابا كيما كتشوفوا سور لوغ 5 دانيي ماتش ما خسروا حتى شي ماتش. ليون هاد لا سيزون عم كونسونطرين 100% مع لا ليغ 1، تيديروا واحد لو بيلون اكسترا. لو كلاسمون ليون هي الاولى الكلاسمون سورتو ابري لا فيكتوار ديالها كونتر نيس في وسط لا سمان، يعني خدات لا بروميير بلاص 39 بوين. غين كاتريام ب 7 بوين دو ديفيرونس. هاد الماتش هذا سي ان ماتش ديفيسيل، ولكن يفو فيغ ان شوا. انا تفرجت في ليون، يعني شفت لو جو ديال ليون، شفت شويه من غين، ولكن هاد الماتش هذا غادي نعطي لافونتاج ليون. يعني كتبان ليا ليون
ما غاداش تخسر هاد الماتش هذا. وبيان سور بور اروندير لا كوت توتال جولز موان دو 6 بوت، الماتش يكون مزير ما يكونوش فيه بيوت بزاف. دونك موان دو 6 بوت كيبان ليا ايبر لوجيك. كوت دو 1.40 مزوينه غالبا، غادا تدخل لي ما كانش شي سوربريز، وإلا كانت ليون بيان سور اون فورم. اي لو داني ماتش ديالنا، يعني لو داني ماتش ولو داني برونوستيك اللي غنعطيكم في لو ماتش ديال غانس كونتر سانت اتيان. حتى هاد لو ماتش هذا ما غنمشيش مع ليكيب فافوريت، يعني ليكيب فافوريت انا في هاد لو ماتش هي غانس. كما كتشوفوا غانس elle est classée 15e و سانت اتيان elle est classée 14e، ولكن لي بوك ميكر عاطين الغانس هي ليكيب فافوريت كود دو 2.50 و سانت اتيان كود دو 3. سانت اتيان بداو شويه بشويه كيرجعوا لو نيفو ديالهم. كما كتشوفوا سور لور 5 ديرني ماتش ما خسروا حتى شي ماتش، و ils sont à 7 ماتش سون ديفيت، يعني كيتعادلوا بزاف. المهم في سور لي 7 ديرني ماتش تعادلوا 6 ماتش، ولكن احسن من والو. يعني كيتعادلوا بداو تيخرجوا شويه من هاد لا زون روج، حيت كانوا مع لي ديرنيير زيكيب ديال لو كلاسمون. كما قلت لكم غانس سي اون بيل ايكيب، اون بون ايكيب، يعني ميليو طابلو. كما كتشوفوا قدات تعادل مع ديجون، قدات تربح بوردو، وقدات تعادل مع مارسي، وقدات تربح نونت. دونك سي اون ايكيب اللي ما نحقروهاش. نمشي كونتر لا لوجيك. بور موا سانت اتيان داكشي اللي بينات سورتو كونتر لو بي اس جي لو داني ماتش اللي تعادلات معاه، جو لي فوا كونتينيو في هاد لا لونسي. كود دو 1.50 دوبل شونس ديالها كتبان ليا hyper logique. Donc voilà la sélection d'IALE. 7 matchs, 7 pronostics. Lille, يعني cote de 2,5 buts. ولكن إلا كانت شي موديفيكاسيون غادي نعلمكم سور انستغرام. دونك اللي مازال مابونيش يدخل يتابونا لنا سور انستغرام زيد فاكتوري. N'oubliez pas la famille, un maximum de likes et de commentaires pour la motivation et pour le soutien. Ou bien sûr, force à nous.